المن الناشد، المن نحكي ويا من نسولف ويا من نحكي. عافتنا الوادم، عافتنا العالم كله عافنا، مو معقول وقفونا الامم المتحدة، المنظمات، وقفوا للشعب، الشعب مات، محافظاتنا كلها قتلوها، شبابنا اعتقلوها، شهداء، دماء اعطينا، ضحينا، صار 4 اشهر قتلونا والحسين قتلونا، لك دمرونا هذول، من يقف لنا؟ الله واقف لنا والنعم بالله، وقفوا لنا يا منظمات مجتمع مدني، المن نخاطب، المن نحكي، شبابنا راحت، قتل، قناصين، فضائيات عندهم، فلوس عندهم، ما عندنا غير الله وهذا العلم، بس هذا العلم عندنا وهالشباب. قتلتونا، خلص شعب العراق كله خلص، نغضونا برواسكم نغضونا، لك راح نموت، الحقونا، لك ماتت الوادم الشباب، هذا الطفل شنو ذنبه؟ الشياب، المرأة، كل الوادم جاي تخلص. رسالة لكم هاي برواسكم، برواسكم خلصونا.